النقاط بتاعته دي على مهاراته. الوقت خلص والشاشة قفلت عليه قبل ما يوزع النقاط بتاعته. فجأة اختفى شيجرو من مكانه، ولما فتح عينيه لقى نفسه في عالم تاني. وأول حاجة عملها جري على المراية عشان يشوف نفسه، واتصدم صدمة عمره لما شاف شكله بقى أقبح 1000 مرة عن شكله في العالم الحقيقي. وفي نفس اللحظة دي لقى 3 أشخاص معاه في نفس البيت، هما كمان اتنقلوا للعالم ده. شيجرو قرر إنه يتصرف كراجل ويعرض الجاكيت اللي لابسه على بنت كانت شبه عريانة. البنت بصت له بقرف وعينيها على جسمه اللي بقى كأنه كرة دهون. بصت له وقالت له: لا شكرا، مش عايزة منك حاجة. شيجرو قال لنفسه: ده انا بقيت مقرف اكتر من الاول. وبدأ شيجرو يتعرف عليهم واحد واحد. الشاب الوسيم اللي شكله بطل ده اسمه سيجي، والبنت الصغيرة اللي شكلها كيوت دي اسمها ريزو، اما دي بقى فاسمها سيكا. كلهم عندهم 16 سنة زي شيجرو بالظبط. اتضح انهم كلهم عملوا الطقوس عشان ينتقلوا للعالم التاني. شيجرو ما كانش عايز يكون صداقات جديدة لانه عارف ان هو هيفضل وحيد بسبب شكله القبيح ده. فجأة لقى قطعة ذهب في الدرج، لما جه ياخدها اختفت. شيجرو كان بيكلم نفسه وبيقول: ايه ده؟ اختفت ليه؟ بس على طول افتكر ان قلل كل مصادر دخله علشان ياخد نقاط زيادة، يعني هو بكده مش هيعرف يحصل على اي فلوس في العالم ده. بعدها لقوا في البيت لبس موحد ومجموعة من الاسلحة. سيجي استغرب جدا ان في قطعة ذهب ناقصة، وهي نفس القطعة اللي لمسها شيجرو. وعشان شيجرو ما يتكشفش قال لهم: انا مش محتاج فلوس، حتى لو جبت فلوس هتختفي لو لمستها. هنا سيجي كشف عن نقطة ضعفه اللي كانت في العالم الحقيقي، وهي ان كان عنده مشاكل في التواصل وبيتصرف بأنانية دايما، ونفسه يتغلب على المشكلة دي في حياته. بس شيجرو كان شايف ان سيجي ما كانش عنده مشكلة اصلا في التواصل، ده اكتر واحد بيتكلم فيهم. وبدأوا الاربعة يعملوا لعبة عشان يوزعوا الاسلحة ما بينهم، وشيجرو كان من نصيبه انه يطلع له عصاية. شيجرو كان دايما حظه حظ الضعفاء على طول. سيجي اقترح عليهم ان هم يتعاونوا ويساعدوا بعض، بس شيجرو رفض. شيجرو رد عليه: انا مش بثق في حد، من يوم ما الست الكدابة دي اتهمتني وانا خلاص قررت اعيش لوحدي. سيجي رد عليه: بس ازاي يا شيجرو؟ احنا في عالم جديد، لازم نكون مع بعض. شيجرو بصله وقال له: لا، انا ضحيت بشكلي عشان اكون اقوى واعيش لوحدي، انا مش محتاج حاجة من حد. سيجي طلع خريطة علشان كانوا عايزين يروحوا اقرب بلد ليهم. شيجرو كان مخطط انه ينفصل عنهم في الطريق ويكمل حياته لوحده، بس اول ما فتحوا الباب ظهر لهم جوبلين. والكارثة ان الجوبلين زادوا قوي وبقوا كتير جدا وعايزين يقضوا عليهم، يعني لازم